التي وضعت العصابة على عينيها؟ راضية. راضية. ننظر جيدا. هاي راضية. انظر. انظر. ريتها؟ ننظر الآن. من الذي وضع العصابة على عينيه؟ رضوان. رضوان الذي وضع العصابة على عينيه. باهي. من يقرأ الجملة التي وضعت فيها راضية العصابة على عينيه؟ ترى هيد اقرأ الجملة. وضعت راضية على عينيها عصابة وجرت بسرعة نحو رضوان وأمسكته. من يعيد القراءة؟ أنس. أعيد القراءة. وضعت راضية على عينيها عصابة وجرت بسرعة نحو رضوان وأمسكته. الآن عوضنا راضية برضوان. إذا وضعت كيف تقول؟ وضع. واحد اثنين استعداد نار. ننظر إلى السبورة جيدا. وضعت كيف ستصبح؟ وضع. من الذي وضع؟ رضوان. رضوان. بسرعة رضوان. را مش في رضوان. را مش في رضوان وليدة. لا أصبح را مش في رضوان. واحد اثنين استعداد نار. العصابة تتغير؟ لا. ماذا وضع العصابة؟ أين وضعها؟ عينيه. علو على عينيه. أحسن. العصابة على عينيها راضية ورضوان. ماذا نقول؟ عينيه. عينيه. من هي؟ عينيه. ما غيروا شيء. عينيه. ريتوها عينيها. عينيها. ريتوها الأولاد. الهاء فقط تصبح هي. به وجرت. واحد اثنين مش معنا بالإيمان. أحسن. إيمان. جرى بالإيمان. ناحية الألف اللي قاعد ما فينا نحط شعار حطيتهم الاثنين ألف وإيمانة وين نختار؟ وجرى نحو راضية. أي وبعد بسرعة. أي
تصبح؟ رضوان اي ريفاح واحد يقرا وكها مر اي شكون يمر يقرا اطلع مع عبيد اطلع كيف اصبح الفقره اي في سبيل وضع رضوان على عينيه إصابة وجرى بسرعة نحو راضية وأمسكها اي صاح الفيل